مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنعملو اليوم ان شاء الله، اللي غنعتبروه فيديو طنجاوي محض، مرقالي مرشاني ديك درادب عين الحياني. المهم هاد جينا اليوم باش نتذكروا الايام الخوالي والجميلة اللي كانت كتعيشها مدينة طنجه. وسبحان الله العظيم، هاد البلاصة اللي جالسين فيها، شحال الناس كيقولوا ما تقولش شي بلاصة. المهم هاد الموطع اللي جالسين فيه حنايا هو الموطع فين كيتجمعوا طنجاوه. سبحان الله العظيم، كل صيفية كيتجمعوا جالسين هنايا. المرقاله معروفة من دائما، الرمل ديالها ما شاء الله عليه في حد ذهب، والماء ديالها كذلك. واخا كاين عاد العاهة المستديمه اللي كاين هنا هذا الواد هذا، ولكن الحمد لله هاد المرة راه عملوا له واحد العكار فوق الخنونه، عملوا واحد الكوار وعطي العوار هنايا. وان كان هاد الناس دي مسؤولين ديالنا الله يهديهم، يعني ما كيعملوش شي حاجة متقونه. اليوم جينا قلت غنبحر اليوم انايا نتفكر. دابا عادك عملت واحد العومه، بمجرد ما نزلت الرجل ديالي في الماء سبحان الله العظيم جات بيا الشريط الثمانينات والسبعينات، كيفاش كانت هذه المنطقة، كيفاش كنا. حتى شفت شي وليدات مساك، شي بنيتات كيعوموا بكسيويات، هيدا كانوا الناس كيعوموا هنايا قبل ما يدار هذه المصيبة اللي كاينه دابا. المهم معنا الاخوان، كل واحد غيعرفنا بالسميه ديالو ويقولنا. معنا على اليمين ديالنا، سمك الله. انا سميتي محمد شرط. محمد شرط. شرط، تبارك الله عليك. قول لي سيدي محمد، تينا كنشوفك ملي كنجينا كنجبرك دائما، تبارك الله عليك هنايا. بحال اللي قلتي دابا، هذاك تربينا هنايا وفتحنا عندنا ملي كنا صغارين، حنا كنجيو لهاد المنطقة نظرا للهدوء ديالها والشاطئ ديالها جميل، ما فيهش الخطورة. في منطقة تينا بالضبط؟ انا في العين الحياني. تبارك الله، اي حياني. العين الحياني. انا تعلمت تعوم واقيلا. تعلمت هنايا في الحجر من هنايا والصدر والحافه وبوقنادل. سنسور لاله جميلة. سراتوس من كرة سيدي حمو، وحنا طالعين هيداك الحافة والصدر والزاني والكريان. هذه المنطقة ما كانش كيعجبنا بلايا، كنا كنمشيو لها في ايام الشتاء كنلعبوا الكره وكذا. ملي كتدخل الصيف كنجيو على هذه المنطقة هذه. تبارك الله، شحال في عمرك؟ 70 سنة. تبارك الله، وباقي شاب، غير اللحية وصافي. الحمد لله، اللهم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله يلقينا مع الاخوان. امين امين. ما احسن منا. وكيفاش باش كيعجبك تجي تعوم هنايا؟ مقر جميل، الشاطئ جميل، الهدوء، السكينة، والناس هاد المنطقة كاملين الله يعمرها سلعه، كاملين ما فيهمش قباحه ولا في حاجة خارجه من النطاق. اللهم لك الحمد. الحمد لله كنجبروا راحتنا. انا ملي كنجي في الصباح كنروح في عادي في العشية كنلقى كنجبر راحتي صراحة. الله كتشبر فيتامين دي مزيان. الشمس مزيانه، ما خدام ما والو. كنوض الصباح كنفطر كنجي كنجلس الحمد لله. الاخوان هنايا عاوتاني. وهذاك الشيء اللي كنشوف تبارك الله الوجوه كاينه هنايا. كاين tranquille، ما كاين، كنأديو الواجب ديالنا هنايا وما كيأدينا حد، ما كنأديو حد. اللهم لك الحمد. الله يحفظك. كنتمناو عاري المسؤولين يزيدوا يصلحوا لنا هذه المنطقة ان شاء الله، لان ناقصه الحمامات، ناقصين شوية الحراسة. خصنا يكون عندنا شي شوية الحراسة الامنية. نعم. لان ما كاينش هناك، ما كنشوفوش، كنشوفوا اماكن اخرى مثلا في بلايا ولا في بعض الشواطئ كاين الحراسة، كاين الامن. حنا هنايا ما عندناش، ما كاينش رجال الامن كيدوروا الصراحة. هي ان شاء الله هذه ان شاء الله تكون رسالة نوجهوها للمسؤولين ان شاء الله. هذه المنطقة قبل كانوا عند الناس المنطقة عليها ما كانتش فيها الحراسة، ولكن دابا تخلطوا، الثقافة مخلطه هنايا، هاي فيها الريف فيها هكذا. لهذا كخص الا كان في بلايا 20 رجال الامن، هنا خصهم يكونوا 30، لان هنا بنادم مخلط. نعم. خصنا شوية ان شاء الله هذا العناية ديال الصحية، لان ما عندناش ما كاينش العناية الصحية، ما كاينش لا انسان طاح في الحجارة ولا كذا، ما كاينش تكاميات صراحة. الله ان شاء الله يكون خير، خصنا يتحسن، وكنتمناو من الله تعالى نعم يكون على خير ان شاء الله. المسؤولين يلفتوا النظر لهذا المكان هذا، لان مهمول بزاف، لان جينا في وسط المدينة، عيب هذا الشيء هذا اللي عاملين لنا زعما، ونتمناو الله يحسنوا ان شاء الله. معنا الاخ ابو العيش، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. قل لي الحبيب، تاتينا كيعجبك هذا راه العمو ديالي. قل لي كيفاش كتجيك الدنيا هنايا؟ والله الا الدنيا هنايا هذا كنقول شي، ما كنقولهاش برقاله، كنعيط لها برقاله سيتي. ياك؟ والله على حسب هذا الموطع هذا فين عارف سيدي العيش، راه ما كاينش شي نهار اللي ما نقدروش نهودو بومبوانتيو هنايا. سبحان الله. والله رغم الحورة اللي كاينين في طنجة كاملين، هنا عندنا هذا البقر ديالنا اللي كيعجبنا. يجيو هنايا. عندك ذكريات هنا؟ هادي ذكريات عديده. اغلب الطنجاوات تعلموا يعوموا هنايا. هنايا عمري صغيرك عارف. الزهاني وهذوك المناطق ديال. فين كتسكن السي انا بولعيش؟ كنسكن بسطرخوش. الشي كامل دابا مرقاله جات في الغوص، كلشي كيتكاب ليله. شحال تبارك الله في عمرك؟ وشي 55 سنه. وقدم الله يا مزيد، حنا باقي صغارين ماشي بحال هادو شوارف هادو. الله يحفظك. وشوف السي مصطفى هذا بعدا انا غنعرفكم به. السلام عليكم. لا هذا السي مصطفى الفليحي، واحد من اعيان مدينة طنجه في مرشان. واش غنقول لك، الوالدة ديالو باقا ما حصلت ليش يا اخي. ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. الوالدة ديالو من اشهر النساء ديال مدينة طنجه اللاهبه، الله يذكرها بخير. اللهم امين. يعني الديار مرشان ما كاينش شي دار في مرشان الا واللاهبه كتكون حاضره فيها في الافراح، في الاتراح، في كل شيء، دائما كتجبرها هي الاولية معاهم. شكرا سي عبد السي اللطيف. مصطفى. شكرا، نعم سيدي تفضل. وقلنا شنو اللي كيعجبك تجي المرقاله؟ المرقاله هي نبض الحياة ديالي، عيش هنايا وتربيت هنايا مع الاخ ديالك والاخوان ديالك محمد بشير ولا سيدي احمد، راه ذكريات طفولة كما جوزتها هنايا. وما نقدرش ما نجيش مرقاله. انت اللي كتسكركي غير من هنايا من الجبل. كنسكن غير في الجبل. انا كنضيف الكلام ديالي للحاج، خص واحد شوية الرعاية للمرقاله. راه معظم الناس اللي كيجيو هنايا ناس شعبيين مساكن. ناس شعبيين وناس دراوش، وكنتمناو الله تعالى وبارك من السلطة والامن يتدخلوا يشوفوا غير واحد غير 10% من مرقاله بركة، اللهم بارك، غير 10%. بحال دابا جاو هادو عدلوا هاد الكاميونات اللي هنايا وسمحوا بهاد الكركيبه هيدا وسمحوا بهاد الشيء هذا، حشومه، عيب، عيب وعار، عيب وعار. مرقاله عندها تاريخ ياك السي مصطفى؟ طبيعة الحال عندها تاريخ. قهوة المري ملي كانت هنايا. المري، وكانوا بوطليه هنايا، وكانوا بحارة وخالد بوعاتو، كانوا واحد مجموعة ديال الناس هنايا تبارك الله. كانت راه وعاد كانت سبحان الله العظيم مليئة بالسياح، المرقاله كانوا كيجيو ال touristes كانوا بزاف. كيجيو ميرامونتين camping، كانوا كيجيو يخيموا هنايا. هنا كان تخييم، هنا كان راه كان تخييم مرقاله، كان واحد عجيب عجيب. سبحان الله العظيم. وشكرا سي عبد اللطيف بارك بولعيش، الله. حتى هو راه كنشكروه بزاف، لان حتى هو واحد الراجل اللهم بارك، ما عندنا ما نقولوا فيه، تبارك الله عليه. راه هو والله هو اللي يجعل كل شيء في ميزان الحسنات. كيحيي هادشي هذا ديال طنجه وكيفكر الذكريات ديال الناس طنجه. شكرا سي عبد اللطيف. وشوفوا الاخ الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. معنا السي عبد اللطيف بولعيش. الله إخوان، يحفظك. كنتلقاو هنا كل عام إن شاء الله في المرقالة، منطقة الحومة. أنا مسيدي بخاري، منطقة جميلة، والإخوان الحمد لله يا سيدي ربي كل شيء طيب. كيجيو العمال اللي في أوروبا مساكن عندنا هنا المرقالة وكيجلسوا معنا، والحمد لله الامور هي ماشية كتحسن شوية بشويه، يزيدوا ينتبهوا هذا الشاطئ هذا. وحنا الحمد لله الاغلبية فيه الناس ديال الاحياء ديال المرقاله، سيدي بخاري، عين الحياني، درادب، تشيوار، جامع مقرا، الحومه د الحجار. الحمد لله يا سيدي ربي. واخا كيجي براني نقي، ونطلبوا الله يكون حتى شوية د الامن هنايا، الحراسه، ويكونوا الاماكن ديال الطواليطات الله يجازيكم، الاماكن ديال الدوتشات تكون عليهم حراسه، والامور تمشي مزيانه. والسلام عليكم ورحمة عليكم. الله يجازيكم عنا خيرا. قل لي، كنشوفك ديما كتجي المرقاله. وهذه ديالنا انا بجامع مقرا، ساكن بجامع مقرا وديما هنايا. سبحان الله. نعم سيدي. يعني العشق ديالك هو هنا. هنايا ولادي كل شيء هنايا. شحال تبارك الله في عمرك دابا؟ ودابا 72. تبارك الله. حق المرقاله. المرقاله هي المرقاله. وعاودنا شوية على التاريخ ديالك والذكريات ديالك معها. التاريخ راه قديم، التاريخ ما كاينش بحالها. انت تعلمتي تعوم هنايا؟ نعم. وشي رسالة كتوجهها للمسؤولين على هادشي اللي كاين هنا؟ والمسؤولين ما عرفتش هنايا واش على حسب، فهمتيني، هاد المرقاله بحال اللي قال لي واحد اسبانيولي، هاد المرقاله واش على حساب المغرب ولا لا؟ هيدا قال لي انا نصراني، انا نصراني، لان مسامحين فيها بزاف ياك. هذا الربيع، والناس كتلعب كره كيضربوا العوام صغارين، ما كاين لا بوليس لا مخازني لا حتى شي حاجه. خصنا الامن هنا. خصنا الامن. وهاد المعضلة اللي كاينه هنا. هاد المعذره ما بغاوش يعدلوها، لان الشركة اللي كانت راه عملت غلط كبير. الشريف على هاد الشركة اللي كانت كتعدل هنايا، جاو الناس ديال البلاد قالوا لهم الله يجازيكم بخير، هاد الواد هذا ما تخرجوه، لصقوا مع هذا قديم اللي يمشي بحالو هكذا. جميلة باش يخرج هذا. قال له ما تعلمونيش، انا قديم وانا كنعدل هذه القدرة. وقديم بزاف اللي خلى هادشي هيدا. جا هو خلى هاد الشيء هذا. دابا هذه كل شتا على حساب هذا. شوف داك الشيء. هذا كيجيب كيلومتر 7 مرجان. هذا الواد هذا الواد كبير. كبير. ما خصوش يمشي في وسط الطريق باش ما يأذيش الناس هنا. اما هي هذه ملتقى السكان ديال المنطقة هي. احسن موقع. شوف هذه فحال شنو نسميه، احسن بلاي. علاش؟ لان الخضوره، كل شيء غابه والبحر. تبارك الله. فهمتيني؟ ماشي بلايا كتشوف غير العمارات، ما كتشوف والو. غير بيتو. غير بيتو. تبارك الله. ايوا شرف لينا جلسنا معكم هذا النهار هذا. الله يحفظكم، شكرا بزاف، الله يكبر. يهديهم، يجوزوا الاولاد. امين ان شاء الله. كنشكروا الاخوان على التدخلات ديالهم والكلام ديالهم. صراحة الله مرقاله بحر واعر وخص الاهتمام به. وانتم كتشوفوا الاخوان المسؤولين المحترمين، كتشوفوا الرسائل، ما كيطلبوش شي حاجة كبيره، كيطلبوا غير الاهتمام بهذا الشاطئ اللي هو ولا بحال اسره. دائما كلشي كيتجمع هنايا مع بعضيتو. اخوه، كاين احياء يشكلوا اسره وحده ومتفاهمين مع بعضيتهم. كنتمنى بان المسؤولين ينتبهوا للمسالة هذه ويزيدوا في الامن والامان وينقيوا هذه المسالة.